السلام عليكم البنات، ان شاء الله تكونوا لاباس، اموركم هانيه، صحتكم بخير. يا ترى واش راكم مع رمضان؟ واش حوالكم؟ انا صراحة بديت نتعب شوية مع التربية، نبات سهره، سيدي الرضاعة في النهار مع الشغل. دوك زاد جا العيد نعاودو حنا نديرو nettoyage ال gâteau هادي والحمد لله. اكرمكم الله. اليوم بديت بال nettoyage تاع ال sanitaire، رديتهم ما شاء الله. بديت غسلت المري lavabo، زدت les accessoires هادو كيما تشوفوا، حطيت الصابون liquide، جبت الصابون ليفيا هذا باش نغسلو وجوهنا، ال dentifrice، ومن بعد مسحت يعني هذا lavabo bien ما نخليهش مشمخ بالماء، وعقبت directement زدت ال baignoire هذاك البنات، حكمته بالجافيل، المهم حتى خرج يعني ابيض ما شاء الله. ومن بعد directement عقبت زدت بدلت la serviette هذه، حطيت وحده نظيفة ورحت حطيت القش يتغسل. هي صراحة ما كانش عندي بزاف، قعدت غير نلم فيه من ومن حتى باش تلم لي. حطيت les serviettes تاع ال douche، les sorties de bain. كملت مع الماشينه درتها في 52 دقيقة هكذا باش يخرجوا لي bien. وعقبت البنات directement لقيت راجلي جاب لي هاد الهدية البسيطة، لكن فرحتني، وخاصة هذه العبارة اللي مكتوبة، ان شاء الله ربي يحفظه ويخليه لي. كان جاب شوية قضيان تاني. انا سبقت البنات، درت سيقت الساع، كنت كبيت الماء اليوم، يعني رديت الحالة نقية ما شاء الله. يعني يومين ولا 3 ايام نكنس برك اكرمكم الله هنايا. ومن بعد البنات دخلت الكوزينة، قبل صليت، كان اذن العصر عليا. كيما كملت البالكون لقيت راجلي جاب لي شوية قضيان، فرزت واش فرزت، زدت شوطت الدجاج. ومن بعد قلت الفطور ولا غير ندير كبده كما حنا نقولوا لها كمونيه. وجدت البوراكه البنات، الشربه كانت عندي، ها هي الكمونيه تاعي قاعدة طيب. زدت درت معاهم المطلوع البنات، الوصفة اللي هضرت لكم عليها انا toujours نستعملها هنا. انا ندير المطلوع تاع الفارينه وكاس واحد تاع السميد. اذا حبيتوا الوصفة البنات قولوا لي برك نشاركها معاكم، يعني بمصداقيه اكيد. درت هنا المطلوع البنات، ومن بعد زدت عقبت وجدت la salade، قليت البوراك. شوفوا هذه الطاولة تاعي ما شاء الله. ومن بعد هنا البنات كان اذن المغرب، قعدت لي الخبزة الاخرى كملتها. هذه هي الطاولة تاعي، الحمد لله على هذه النعمة، وان شاء الله ربي يرزق جميع واحد. وفي الليل غسلت الماعن تاع يعني بالخف، ومن بعد خرجنا هكذا، كنت راح نشري قش العيد، ومن بعد ما لقيت حتى حاجة عجبتني، وكنا يعني درنا بزاف. ومن بعد شريت لبنتي، الحمد لله تهنيت منها هي. ما زلت انا مرة اخرى ان شاء الله نعاود نخرج. واذا وصلتوا البنات هنا ما نقول لكم دمتم في رعاية الله وحفظه.